السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. ايوا قالوا لي غادي يديروا سميتو في جيليقه في الشبيبة اللي حدا العماله. قال لك غيكون فيه بركه، غيكون فيه شي مسؤولين. علاش غيديروا هاد اللقاء هذا؟ غيجيبوا لنا شي واحد ثاني غيزيدوا علينا الهم وتجمعوا العيالات وعافاكم، جمعوا لنا العيالات وعافاك. وكاع ما بنتو من النهار اللي نجحتوا مشيتوا، ما عمركم جيتوا، ما عمركم سولتوا، ما عمركم. بوخراب ديال l'usine ديالك غير صايبوا بعدا اللي عاطي الريحة للناس وخنز الدنيا كلها. صايبوا غير هاد بوخراب ديال الواد اللي ريحه سميتو كتعطي في الواد. اش درتو لنا؟ اش عندكم ما تعطيونا؟ وما عطيتونا والو. الحاجة اللي كتجي لطنطان كتاكلوها، كتستافدوا منها غير نتوما وعائلتكم وغير قبيلتكم وغير تصيلتكم. والمواطن اش غادي تعطيوه؟ ما عندكم ما تعطيوه. اللهم اعطيونا اتساع وخليو غير الملك ديالنا يجي يشوف هذا الشيء اللي نتوما معيشيننا فيه. تتقولي حنا درنا درنا درنا، اجرتو ما درتو حتى حاجه، ما استفدنا منكم حتى شي حاجة. اللي مريض ما يلقى السبيطار، ما يلقى في الطبيب، لا ديال العظم ولا ديال العينين ولا. انا دابا راه ما كنشوفش، راه كنهضر، ما كنلقينا لا طبيب العينين لا طبيب السكر، لا تعطيوك ال rendez-vous 3 شهور. وهذاك الرميد اللي كنا كنستافدوا منه حيدتوه لينا وقلتو غادي نعطيوكم 10,000، قلتو طالع لكم المؤشر. هذاك 10,000 اش غدير ليا؟ 10,000 غتديو منها 2400 ولا 2500 وغير شدوها عندكم. اش عطيتو لهاد المواطن ديال طنطان؟ خاص سيدنا يجي يشوف هادشي اللي حنا عايشين فيه المواطنين. اي حاجة جات يلا تنستافدوا من ديك الكرتونه ديال الملك، الله ينصرو ويحفظو ويخليه لينا. وماشي الحاجة ديالكم راه ما عمرناش لناها وما عمركم فكرتوا فينا، وما تفكروا فينا غير ملي يجي الانتخابات وتجيو تدقوا علينا البيبان كي الكلاب وتلوحوا علينا الكواغط ديالكم. احنا راه فقدنا الثقة على اسميتو، وجبتوا لنا غير العصابات، غير الشفاره، غير اللي ما يحشم ما يستحيا، غير اللي جمع شي حاجة يديرها تحت منه ويجلس على الكرسي يبقى يدور عليك. الا مشيتي عنده يبقى يشطح عليك على الكرسي. اش عندكم ما تعطيو؟ ما عندكم ما تعطيو غير اللقاء ديالكم ديوه للخلا. ياك كنتي فيني اجرتي فيني، يلا وخدمت معاك انا شخصيا في الانتخابات وجريت تطور رجليا. ملي جيت عندك قلتي لي سير عند فلان، ما نسميش، راك عرفتيه وعرفتي اللقاء ديالنا في المقر ديال الحمامة وتما فين تلاقينا. اش عطيتنا من ديك الساعة؟ يلا ما عطيتنا والو، ما درتي لنا والو، ما فرحتينا حتى بشي حاجة. غير ملي تيقرب الانتخابات تجيو تجمعوا الناس، اجيو عندنا راه حنا بغيناكم. وسير ديوها في سوق راسكم وعطيونا باتساع وخليونا غير مع المواطنين ديال الصحراوه، بركة علينا. ما انتم راه ما تستافدنا منكم حتى شي حاجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.